تحتضن العاصمة البريطانية لندن تحضيرات البطل العراقي بلعبة الكيك بوكسينج رياض العزاوي الذي يستعد لدخول منافسات بطولة العالم في الرابع من آذار القادم. نتمرن دائما مرتين تقريبا باليوم، وهو جاهز هذا النزال. هذا النزال جدا مهم بالنسبة له، مسؤوليته كبيرة لأنه هو يمثل بلده، بلد العراق الحبيب. وإن شاء الله هو جاهز. نحب نطمن مرة ثانية، هو جاهز، لياقة، قوة، تركيز، معروف رياضة بتكنيك العالي. مواجهة غاية في الصعوبة أمام منافس أمريكي تنتظر بطلنا العزاوي الذي يسعى للظفر بالحزام الخامس في مسيرته، على الرغم من صعوبة اللقاء المرتقب الذي يمثل تحديا خاصا لابن الرافدين كونه يعود للمنافسة بعد انقطاعه لعامين بسبب الإصابة. هاي المباراة لي كلش مهمة، لأنه أول شيء بطل أمريكي، وأنا الأمريكي يعني محضر له مفاجأة كبيرة، مو بس لأنه أمريكي، لأنه هو جاي متحدينا على لقب العالم. وإن شاء الله قدم نطيت حق التمرين، صراحة نطيت حق التمرين بشكل كلش قوي، يعني تمارين متواصلة مرتين باليوم. احنا إن شاء الله متأكدين بإذن الله الفوز له، وتعب على البطولة، وخاصة الوقت اللي مر به كان وقت كلش صعب عليه، بس ما شاء الله عليه يعني أصر على التمرين وتعب نفسه، وخاصة الخصم اللي جاي هذا خصم قوي، بس احنا متأكدين رياض قد هذا الاستعداد إن شاء الله هذا النزال. العزاوي عاهد الرياضيين والمشرفين على تدريباته بأن يخصص الجائزة المالية التي سيتحصلها في حالة فوزه إلى الأطفال اليتامى في العراق.